الاخوان غادي نطلعوا دابا نشوفوا الناس، هاد الناس ديال ماشي ديال شحال هذا، شوفوا الناس كيفاش كيخرجوا المعدن دابا. صباح الخير خوتي، غادي ندخلوا اليوم لواحد النفق اللي كانوا كيجبدوا منه المعادن وغادي نكتشفوه وغادي نريسكيو باش ندخلوا نكتشفوا هاد البلاصة هادي. اخوان كتشوفوا معايا هذا هو النفق اللي غادي ندخلوا ليه، وهاد الطريق هادي فين كدي لوجده، يعني هاد ال train هذا كان كيجي من وجده. غادي نمشيو ندخلو دابا. حنا دخلنا لقينا واحد السيد كيبيع داك المعادن وداكشي اللي كانوا كيجبدوا من الدار. شنو هو هذا ايوب؟ هادي الكحل، هادي فانا ما كايناش في هاد المنطقة بعدا. اولا ثانيا في احولي ما كايناش هادي، كاين الكحل، كاين النحاس. اخوان باش نوصلوا للمعدن الداخل غادي ندخلوا 1750 متر. يلا يا بسم الله. ومرحبا بالناس ديال كازا وسيدنا ايوب. شكرا، الله يعطيه الصبر. مرحبا به في هذا النهار الكبير السعيد فين جا بغى يتصرف على هاد البلاد. غادي كيقرا لك اكسجين. هنا دابا المعادن تتزير، تعطي شي حاجة ما كايناش. كاين غير الظلام رايد دخل شتا. هما le boulon، ال boulon ديالهم ها هما les boulons، ال boulon ديال باش يكون قابط المدري وتيكون فوقو السكة. مغارة أحولي. شركة أكبر شركة في العالم. شوفوا شنو كيطيح من الفوق باش تعرفونا راه مريسكين بحياتنا باش نوريوكم. إخوان ضربنا 450 متر. لا 450، هذاك 450. 450 ضربنا 450 متر. 450 وباقي داخلين. إخوان باقي داخلين، ضربنا دابا 900 متر. السلام عليكم. نعم. هاد السيد مخرج المعادن ياك سي ايوب؟ خرج المعادن يدير الخط ولادو الدخول المدرسي العوائل تنجمعوهم تنبقى نقيو. بشحال دابا كتبيعوا هاد الشيء هذا؟ دابا بحال هاد ال maximum بشحال كيلو بشحال؟ الكيلو 160 150 حسب النقاوه ديالها. تجمعوا كيلو باش يلاه تبيعوه 160. هذا دابا هو الكحل. دابا الا كانت صافية راه تتبيعها في الثمن، كانت شوية هكا تينقص لك في الثمن. خصها يتحيد لها البيض، ها هو فهمتي، تيتحيد لها البيض باش تبيعها بالثمن بحال هادي هكا، باش تبيع ناس العنقيه. باش هادو هما الفاكو اللي كانوا كيخرجوا فيهم المعادن. ها انتم دابا راه حنا غادي للسكيب. ما هنا كيتخواك هادو تيتخواو دابا، عاوتاني تيتخدموا بالضو. وتيخويو وسطو هذاك التراب اللي ما صاحش يمشي يخرج لبرا. اخوان هذا هو ال tuyau اللي كتشوفوا معايا. اجا ايوب سير اخويا. هذا هو ال tuyau اللي كانوا كيدخلوا به الاكسجين لهاد البلاصة هادي باش يقدروا يتنفسوا. دابا حنا راه كنتنفسوا بصعوبة حيت الاكسجين ما كاينش هنايا. اخوان هاد الباب هذا وريهم الباب، هاد الباب هو اللي كان كيخرجوا منه المعدن. حيت ما نقدروش ندخلوا ليه دابا حيت ما كاينش الاكسجين لداخل. ما كاينش الاكسجين لداخل، غادي نقدروا نشوفوه غير من ندخلوا ليه غير شوية ونخرجوا. يلاه ندخل. مرحبا. مع الدخلة دخلت اكسجين ما كاينش. دابا كنحس براسي هادي وكن نعم ضروري، هادي راه جاري بها العمل. بغيتكم كاملين تبارطاجيو هاد الفيديو باش يشوفوا الناس اكبر نفق في مدينة ميدلت قرية احولي. اخوان غادي نطلعوا دابا نشوفوا الناس، هاد الناس ديال ماشي ديال شحال هذا، شوفوا الناس كيفاش كيخرجوا المعدن دابا. الناس مساكين كيجيبوا البيكارات كيبقاو يحفروا في المعدن وكيضربوا تماره باش يصوروا الطرف ديال الخبز. غادي نطلعوا نشوفوا الناس كيفاش كيطلعوا كيفاش كيخدموا. غنحاولوا نطلعوا عندهم حيت الطريق صعيبة شوية، شي ما قال لي ايوب، ولكن حنا غادي نحاولوا. يلا. سير على خير. شي الصعوبات اللي كيعانيو هاد الناس ولا هاد المنطقة باش يصوروا طرف، باش يصوروا طرف ديال الخبز كيطلعوا مع هاد الشيء هذا. واو على طلعه كي دايرة، ميمكنش، طلعه صعيبة بزاف، ما غاديش نقدروا نطلعوها. من هنا مشيت لعندي كيطلعوا كيجيبوا مساكن باش يقدروا يصوروا طرف ديال الخبز. راه خي ايوب داك بيان طويلة في سقط ليه، هانتوما شوفوا. واو كيطلعوا مع هاد السلوم طلع افقي. واو يا صاحبي، واو التماره كيضربوا مساكن يا صاحبي. كتخدم هادشي اللي انت ايوب بعض المرات؟ ها؟ واو يا صاحبي تماره تساقط الجبل. تماره عندكم يا صاحبي. شوف شحال دابا 140 متر، 140 متر وطالع هاد السلم هذا. تقدر توريهم كيفاش كيطلعوا؟ إيه راه بلاتي، إيه راه قلنا ايوب شحال ديال العلو غطلع؟ دابا تقريبا هنا 140 متر تقريبا اللي غطلع. ولا خطر ما. سير اخويا ايوب طلع. يا بسم الله. الله يسر لك. شوية عليك اخويا. كنسمع فيك. شوية عليك اخويا ايوب. واه يا خويا راه الطريق عندهم كي دايرة. راهو صافي انزل اخويا ايوب، انزل بارك عليك. هذا دابا التسلق دابا غير خصك باش ما خصك تحاول باش يقدر يكون نازل شي واحد يطلق معاه شي حجره هابطة. ضروري خصك ترد البال باش يكون صاحب عاود واحد اخر الفوق. معاناة يا صاحبي عند هاد الناس مساكن. شوفوا شوفوا هادشي كي داير. هانتوما الاخوان غتشوفوا كيفاش كيهبطوا من هنايا. دوير تحت رجليك وشوف الضوايه واش من رجله دير الجوجه معاك. عندك ما تقبطش في السلوم بزاف، قبط في الكابلي. oui الكابلي بزاف لان الميل مازال ما شديد ما يحكم راسو. سير ها بشوي شوية. دابا تقدر تشد في السلالم. هو المعدن هذا، هو اللي يقولوا الناس المعدن، هذا هو المعدن. شتي هذا دابا البريو دابا تنحيدوه، هادي تنتبع. هذا البيض ما صالحش، هذا راه غير الشوت، وهذا هو اللي صالح. هذاك بحال ها هو راه دابا الخط ديالو هذا بحال الكوترون. هذيك دابا هذيك الكحله خصنا تحيد راه تتبع، هذيك الاخرى راه كذلك. وعاوتاني راه العافية، هذا راه ماشي تقول راه قاصح، ماشي شي حاجة، راه العافية، راه هذا هو باش الناس كانوا تيشعلوا العافية. اخوان ايوب اللي معايا قال لي عنده واحد الكلب اللي النوع ديالو مالينوا، فاش كيدخل بحال هكا شي واحد وتلف ديك مالينوا كتوريه الطريق. عندهم مالينوا مدرسه على هاد البلاصة هادي مده عام ونص هو كيدرس فيها، تقدر تلف توريك الطريق. مده 6 سنين هو كيخدم في هاد البلاصة هادي يا اخوان، مده 6 سنين هو تيخدم في هاد اكبر مغارة. اخوان صافي حنا دابا خارجين، وراه هي الخارجة كتبان لكم. دوزنا شي ساعتين وحنا داخلين. اخوان الحمد لله خرجنا بخير وعلى خير. كتشوف خوتي هي المغارة الدخلة ديالها. شوفوا كيفاش خرجنا اخوان. كتشوفوا دابا ارتاحينا، غادي نتلاقاو في فيديو جديد باش نكتشفوا المدينة ديال هاد البلاصة اللي ولات مهجورة. كما شفتوا معنا هاد البلاصة اللي. خطيرة بزاف، مع الرغم انها خطيرة كيجيو لها ابناء المنطقة كيشفتوا معانا باش يقدروا يبحثوا على المعادن اللي يقدروا يبيعوهم باش يتغلبوا على الحياة اليومية. كيغامروا بحياتهم مساكن باش يصوروا طرف ديال الخبز. باش تعرفوا طرف ديال الخبز شحال صعيب. هنا كيسالي هذا الفيديو، نتلاقاو في فيديو جديد ديال المدينة اللي غادي نكتشفوها. الله ما تنساوش subscribe. Town to town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul.